السلام عليكم. معكم الأستاذ عادل. دابا راحنا في واحد الدرس جديد، هو الدرس ديال بروبورسيوناليتي اي فونكسيون لينيير. هاد الدرس هذا ديال السنة الثانية إعدادي دولي وديال السنة الأولى إعدادي، ولكن في السنة الأولى إعدادي ما عندهمش فونكسيون لينيير. يعني حنا في هذا الفيديو هذا نهضروا فقط على بروبورسيوناليتي. إذا اليوم في هذا الفيديو هذا يصلح للتلاميذ ديال الأولى إعدادي والتلاميذ ديال الثانية إعدادي. من نديرو فونكسيون لينيير يصلح فقط للتلاميذ ديال الثانية إعدادي، وكذلك حتى التلاميذ ديال الثالثة إعدادي تيقراو فونكسيون لينيير. صافي، غادي نشرحو شنو هي سيتياسيون دو بروبورسيوناليتي. غنقراو ديفينيسيون، نعطيو بعض الأمثلة ونشرحو شنو هي الوضعية التناسبية سيتياسيون de proportionnalité. Définition: une situation est dite proportionnalité lorsque deux grandeurs sont reliées par un même coefficient multiplicateur, appelé coefficient de proportionnalité. يعني تنقولوا على واحد المقدارين أنهما متناسبين إذا كان يربطهما واحد العدد ولكن بعملية في ولا عملية قسمة، ماشي يربطهما واحد العدد بعملية زائد. يعني عندنا كوندور أ كي درنا تحصلنا عليها هي درنا بي زائد واحد الكوفيسيون، هادي لا، خصها تكون بي فوا واحد الكوفيسيون. يعني غادي نعطي شوية الأمثلة من الحياة اليومية تنستعملوها، لأن هاد الدرس هذا قريتوه في بريمير وغادي نعاودولو تا هاد العام وتعاودولو المهم في السنة الأولى والسنة الثانية، وفي السنة الثالثة تقراو على شكل فونكسيون لينيير. دابا نفترضو نتا تلميذ أو تلميذة سخرك باباك ولا سخرك ماماك، عطاك الفلوس مثلا قال لك جيب 2 كيلو ديال البنان. انت عارف بان واحد كيلو ديال البنان تيدير 9 ديال الدراهم. نفترضو 9 ديال الدراهم. هو قال لك جيب 2 كيلو ديال البنان، اذا شحال يحسب لك 2 كيلو ديال البنان؟ غادي يحسب لك 2 كيلو يعني 9 دراهم، كي درنا تحولنا من واحد لجوج ضربنا في 2، اذا حتى 9 نضربوها في 2 عطينا 18 درهم. اذا هاد لو بري هذا عطانا واحد سيتياسيون دو بروبورسيوناليتي. الا كان شي عرض، راه بعض المرات نتابع فين تقراو شي تمرين ديال لو بري ماشي دائما لا بروبورسيوناليتي. كاين شي واحد تيديروا العرض، الا شريتي كيلو 9 دراهم ولكن الا شريتي 2 ولا 3 غادي ينقص لك الثمن. هذه اللي حنا كنهضروا في الوضعيه العاديه. صافي، دونك هذه وهي واحد الوضعيه ديال بروبورسيوناليتي. نعطيكم مثال اخر وتا هو تنستعملوه بزاف، هو ليشيل اللي تيكون في الخرائط. مثلا حنايا عندنا في لو بلون، في الخريطه في لو بلون تيكون عندنا واحد ليشيل بحال هكا، مثلا واحد على مثلا نفترضوا حنايا على مليون. هذا هو ليشيل ياك، هذا هو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي. يعني انت يا داك العدد عندك ها هو لو بلون، مثلا عندك شي خريطه مثلا ديال شي حاجه ديال شي مدينه، ولا انت من نقطه ا لنقطه بي تتحسب المسافه شحال كاينه وتستعمل لي شيء وتتلقى المسافه في الواقع، ولا العكس، اذا عندك المسافه في الواقع تقدر تلقى المسافه شحال كاينه في الخريطه. مثلا كاين امثله بزاف ديال الوضعيه التناسبيه، وغادي نشوفوا حتى شي امثله ديال الوضعيه ماشي تناسبيه. مثلا حنا نفترضوا عندنا واحد موفمون يونيفورم، واحد الحركه منتظمه. حنا واحد السيد غادي بدرجه هوائيه مثلا في 30 دون 30 مينيت، تلقاو بانه حنا نفترضوا دون 30 مينيت مشى 10 كيلومتر، ولكن اللي عارفين هو ان الموفمون ديالو يونيفورم، السرعه عنده السرعه ديالو منتظمه. غادي نقدروا نعرفوا شحال مشى مثلا في ساعه ونص يعني 90 مينيت، غادي نقدروا نعرفوا شحال مشى. اذا نعرفوا غير كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي ونعرفوا هذا شحال مشى لان الموفمون يونيفورم. دابا نعطيكم شي امثله، راه ماشي دائما الوضعيه تكون تناسبيه. نعطيك واحد المثال بسيط. مثلا عندنا واحد الطفل لاج ديالو هو 15 ياك، لاج ديالو. حنايا الطول ديالو هو مثلا نفترضوا متر و50، الطول ديالو متر و50 سنتيمتر. هذا ما تيعنيش بانه الا وصل 30 سنه غادي يولي الطول ديالو 3 متر يعني 300 سنتيم، هذا ما تيعنيش. اذا لاج ني با بروبورسيونيل افيك سميتو لا تاي، العمر ما تيكونش بروبورسيونيل مع الطول ديال الانسان. يعني ها هو شوف، الدري عنده 15 سنه كان الطول ديالو متر و50 مثلا، ما تيعنيش بان 30 سنه يولي 3 متر 300 سنتيم. هذا ضربنا في 2 ما تيعنيش هذا نضربو في 2.
نعطيك مثال اخر اللي تا هو بسيط. مثلا نفترضوا واحد ان اليف ريفيز، مثلا هو راجع، حتى نفترضوا راجع واحد الساعه، راجع ساعه المراجعه باش يدوز الفرد. من راجع ساعه جاب 8 في الفرد، ما تيعنيش بانه ولا راجع جوج سوايع غادي يجيب 16. يقدر الا راجع جوج سوايع يجيب 20، يقدر يجيب 13 13، يقدر يجيب اقل، يقدر يجيب اكثر. لان هذه النقطه والمراجعه ماشي بروبورسيونيل. علاش؟ لان نفترضوا سيدي هذا التلميذ راجع ساعه وجاب 13، جاب 13. الا راجع جوج سوايع شحال يجيب؟ يجيب 26. ما يمكنش، هذه ما كايناش. يعني النقطه الكبيره هي 20. دونك عندنا دي سيتياسيون كي سون بروبورسيونيل اي دي سيتياسيون كي نو سون با بروبورسيونيل. دابا ناخذ شي امثله اللي نكتبوهم دابا صافي. دابا هاد الامثله شرحنا بهم. ناخذ المثال، مثلا ناخذ ا بي سي دي، ناخذ ا بي سي دي ان كاري. كاري يعني مربع. ا بي سي دي ان كاري غنرسمو افون. ا بي سي دي ان كاري. نشوفوا العلاقه ما بين لونغور دي كوتي ديال لو كاري مع البيريمتر، ومن بعد نشوفوا العلاقه ديال لونغور دان كوتي مع لير، مع المساحه. نشوفوا العلاقه مع المحيط والعلاقه ديالو مع المساحه. دونك دابا غادي نحاول نعمر هذا الجدول هذا. ندير واحد الجدول ونشوف واش هو ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. دونك في هذا الجدول هذا نزيد واحد اخر هنايا. دونك في هذا الجدول غادي نكتب هنايا، نكتب لونغور دو كوتي، لونغور كوتي. وهنايا غادي ندير بيريمتر. بيريمتر هو المحيط، هو المحيط ديال المربع. داك هذا اللي تيكون ضرب ا بي زائد بي سي زائد سي دي زائد ا دي. دونك ناخذ امثله. مثلا نفترضوا هنايا هذا لو كوتي فيه واحد، هنا نفترضوا هذا فيه جوج، نفترض هنايا كاين 4، نفترض هنايا مثلا كاين 5، نفترض هنايا كاين 8. دابا سي لو كوتي فيه 1، دونك لو بيريمتر شحال هو؟ حنا عارفين بان لو بيريمتر هو دابا كاري عنده 4 اضلاع متقايسه. اذا لو بيريمتر هو داك 4 المرات، يعني يكون هنا 4 لو بيريمتر المحيط. الا كان هاد لو كوتي فيه جوج، يعني هنا عندنا جوج، هنا جوج، هنا جوج، هنا جوج، يعني 8. الا كان 4 يكون عندنا هنا 4، هنا 4، هنايا 4 وهنا 4، اذا 16. الا كان عندنا هنايا 5 كتكون 5 بلس 5 بلس 5 بلس 5 غتكون 20. الا كان عندنا 8 غتكون 8 4 فوا يعني 32. اذا دابا تيقول السؤال واش هذا لو طابلو تعطينا ان سيتياسيون دو بروبورسيوناليتي. اذا شنو غادي ندير؟ اول خطوه غندير قلنا نقسم اما السطر الاول جميع الاعداد اللي في السطر الاول على الاعداد اللي كاينه في السطر الثاني، ولا العكس. صافي، يعني لي كوندور مثلا اللي كاين هنايا نقسم على لي كوندور اللي كاين لتحت، ولا العكس. من الاحسن نديرو هذوك اللي كاين لتحت نقسم على اللي كاين الفوق. 4 سير 1، 4 سير 1 شحال تتساوي؟ تتساوي 4 ياك. دونك 8 سير 2 حتى هي تتساوي 4، يعني متساويين. 16 سير 4 حتى هي تتساوي 4. 20 سير 5 حتى هي تتساوي 5. 32 حتى هي تتساوي 4. 32 سير 8 حتى هي تتساوي 4. دونك هادو كاملين متساويين. ما الا كانت غير وحده فيهم ما متساوياش معاهم، اذا ما تيكونش طابلو دو بروبورسيوناليتي. دونك هادو كاملين تيساويو 4. اذا قلنا دابا نقدروا نقولوا دونك شنو هي النتيجه؟ النتيجه سي ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. صافي، tableau, c'est un tableau de proportionnalité. Proportionnalité. Le coefficient de proportionnalité في هذه الحالة شنو هو؟ Le coefficient de proportionnalité هو هذا العدد اللي خرجناه، هو النتيجة. Donc le coefficient de proportionnalité معامل التناسب هو 4. صافي؟ معامل التناسب هو 4. وفي هذه الحالة شنو نقدر نقول؟ في هذه الحالة نقدر نقول بأن هذه الجملة سي ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. نقدر نقول بأن لو بيريمتر دي كاري
est donc proportionnel à la longueur de son côté. يعني المحيط ديال المربع هو متناسب مع طول الضلع ديالو. إذا نقدر نكتبها حتى هي le périmètre le périmètre ديال du carré ماشي جميع الاشكال لو périmètre راه يكون عنده متناسب مع لو كوتي صافي le périmètre du carré et donc qui d'ailleurs proportionnel مع من avec ou la à la longueur de son côté. Ça fait donc le périmètre est proportionnel avec ou là à la longueur de son côté. الضلع ديال المثلث ديال المربع هو متناسب ولا المحيط ديال المربع متناسب مع طول ديال ضلع المربع. دابا ناخذ مثال اخر في نفس الشيء نديرو لونغور دو كوتي ونديرو لير المساحه المربع نشوفوا واش يعطيونا ان سيتياسيون دو بروبورسيوناليتي صافي. ندير هنا واحد النجمه يعني هاد لي دو زوكزومبل بجوج بهم تيهضروا على ا بي سي دي ايت ان كاري. دونك انا ندير واحد النجمه هنايا وحده اخرى. دونك غادي ندير ان طابلو نفس الشيء تقريبا. غادي نديرو longueur côté وهنايا هنا غادي نديرو هنا نديرو لير هو ولا سيرفاس مساحه. دونك هنا نفترضوا ناخذوا نفس الارقام. نفترضوا عندي 1 هنايا، نفترضوا عندي 2، نفترضوا عندي هنايا 4، هنايا نفترضوا عندي 5 وهنايا نفترضوا عندي 8. مزيان. دونك هنا لير شنو هو لير ديال كاري؟ هو الضلع في الضلع ولا لو كوتي او كاري. او كاري ملي تنقولوا او كاري يعني على بويسونس 2. دونك هنايا 1 على بويسونس 2 سي 1، 2 على بويسونس 2 هي 4، 4 على بويسونس 2 يعني 4 fois 4 سي 16، 5 على بويسونس 2 سي 25، 8 على بويسونس 2 شحال هي 64. بغينا نعرفوا هاد لو طابلو هذا واش هو ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. غنديرو قلنا ناخذوا جوج الاولى نشوفوا واش يعطيونا نفس النتيجه. نقسموا السطر الثاني على السطر الاول نشوفوا واش يعطيونا نفس النتيجه. مثلا السطر الاول عندنا 1 ديفيزي بار 1 شحال يقال 1 اي 4 ديفيزي بار 2 شحال يقال 2. دونك هنا يعطينا 1 هنا 2 اذا ماشي كيف دونك ماشي كيف دونك 1 sur 1 différent de 4 divisé par 2. اذا واش هاد لو طابلو واش هو ان طابلو دو بروبورسيوناليتي؟ ماشي طابلو دو بروبورسيوناليتي لان باش يكون طابلو دو بروبورسيوناليتي خصنا قسمنا جميع الارقام السطر الثاني على السطر الاول خصهم يعطونا نفس النتيجه بحال هاد لو طابلو هذا. دونك غادي نكتبوها. دونك لو طابلو واخا قبل ما هادي نكتبوا هنايا واحد الحاجه. هاد لو طابلو ايت ان طابلو دو بروبورسيوناليتي حاجه نسيتها ولكن نكتبوها دابا. هي نزيدها باش تعرفوها. لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي شكون هو؟ لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي اي شنو هو لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي في هذه الحاله؟ هو 4 صافي باش ما نساوهاش. دونك هذا شنو غادي نقولوا؟ دونك ني pas un tableau de proportionnalité. N'est pas un tableau de proportionnalité.
سي بيان. دابا غادي نكملو. شنو نقدروا نقولوا هنايا؟ قلنا هنا لو périmètre du carré est donc proportionnel à la longueur de son côté. D'abord, l'aire d'un carré n'est pas donc proportionnel à la longueur du côté. يعني المساحة ماشي متناسبة مع طول الضلع. المحيط متناسب مع طول الضلع ولكن المساحة غير متناسبة. واخا مزيان. دابا انا غادي نمسح هاد السبورة ولكن نتوما ممكن توقفوا الفيديو وتكتبوا هادشي كامل. انا غادي نكمل دابا، غادي نمسح وغادي نكمل. صافي يلا انتبهوا معايا باش يبقى المعطيات تبقى هنايا. المعطيات تبقى هنايا. غادي نكتب كنا كتبنا وصلنا لهنايا، يعني ما كاينش دابا كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي. اللي غادي نقدر نكتب هو لير شنو هو لير؟ هو المساحة. لير دان كاري، المساحة ديال المربع لير دان كاري ني با دونك n'est donc pas proportionnel مع من à la longueur du côté d'un triangle. À la longueur de son côté. C'est bien. Donc le coefficient de proportionnalité في هذه الحالة ما كاينش. علاش؟ لأن ني با ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. دابا اللي غادي نحاول نرسم. اون فا ريبريزونتي هذا الجدول هذا في واحد دون ان روبير. غنرسمو، غنحاولوا نمثلوا هذا الجدول ونمثلوا هذا الجدول ونشوفوا سيتياسيون بروبورسيونيل شنو تعطينا و سيتياسيون ني با بروبورسيونيل شنو تعطينا. غادي نتوقفوا دابا وغادي نكملوا. دابا شفنا هذا لو طابلو الاول، لقينا بانها الطابلو عطانا سيتياسيون بروبورسيوناليتي. سيتياسيون ديال بروبورسيوناليتي هذا عطانا ني با اون سيتياسيون دو بروبورسيوناليتي. دابا غادي نديرو ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هذا الاول وديال الثاني ونشوفوا شنو غادي نلاحظوا الغومارك اللي كاينه. دونك نبداو هنايا في هذا لاكس دي زابسيس درنا لونغور كوتي، في لاك دي زوردوني درنا البيريمتر. دونك هنايا عندنا 1 4. غادي نرسمو 1 4. ها هي النقطة الأولى، ها برومي بوان. هيا نديرو دو 8. ها هي النقطة الثانية. نديرو 4. فين هي 4 16. 4 عطانا 16. إذا كان عندنا ورق مليمتري أحسن تعطينا الدقة أحسن، وحتى المربعات ديال الدفتر تعطيونا الدقة أحسن. آه 25 تقريبا. يعني هادي نقسموها هكا على 4 لأن مشينا ب4 وغادي نحسبو هكا. دونك هي عندنا هاد البوان هادي بقات لنا وحده 8 تعطينا 32. Donc هما لي بوان هما هادو. دونك on va relier par les points هادي 5 25 4 16 2 8 et 1 0 8 32. 8 32. On va relier avec les points هادو. دونك هنايا غادي نعاود
5 عطاتنا 20. 5 عطاتنا 20 لان شفتها ما جاتناش مع الخط مباشره. دونك 5 عطاتنا 20 نيشان. ها هي هذيك 5 عطاتنا 25 كاينه في الجدول الثاني. نبغيو افيك هاد لي بوان هادو. ها هو الشكل هذا. غادي نرجعوا لهذا الجدول ونشوفوا واش تنستنتجوا حتى نرسموا الجدول الثاني. دونك اون فا ريبريزونتي هاد الطابلو هذا في هاد لو روبير. دونك عندنا 1 عطانا 1 عطانا 1 يعني هنا باش نلقاو 1 خصنا نهودو بزاف هاك. ها هو تقريبا 2 عطانا 4. حنا مشينا ب 8 يعني 4 هي النص ديال هذا الحساب هذا تقريب. تكون الا كان عندكم الورق المليمتري حسن يعطيكم القيمه مضبوطه صافي. دونك 4 يعطينا 16. 4 غادي يعطينا 16. ها هو 4 عطانا 16 بيان. ها هو ناخذ 5 عطانا 25. 5 يعطينا 25 فايته شويه 24. ها هو وغادي نرسمو 8 غادي يعطينا 64. اكبر قيمه تقريبا 64. ها هو تقريبا 8. ها هو 64 تقريبا. ها هي. دونك غادي نحاولوا نربطوا بيناتهم. نستعمل اللون المغاير نحاول نربط بيناتهم. دابا نوضع مسطره نشوف واش غادي يجونا في خط واحد. الا وضعت مسطره مع هاد الجوج هاد دو بوان شوف فين جات. الا وضعنا مسطره مع دو بوان ها فين جات. الا وضعنا يعني ما جاوناش عباره عن ان دغوات. اذا غادي نربط بيناتهم هكا يعني نربط بيناتهم بستيلو مباشره بلا مسطره. دونك ما جاش ان دغوات وما تيدوش من الاصل ديال الماء. دونك شنو هو الغومارك ولا الاستنتاج اللي ممكن نستنتجو ملي تكون عندنا سيتياسيون دو بروبورسيوناليتي. تنقولو الا كان عندنا دو غروندور سون بروبورسيونيل سي تو لي بوين اللي رسمناهم سون الينيي خصهم يكونوا سون الينيي الاول و الينيي افيك لوريجين. يعني ما يكونوش غير الينيي ويجيو هكا خصهم يكونوا سون الينيي افيك لوريجين. صافي هذا هو الاستنتاج اللي ممكن نستنتجو. دابا انا غادي نمسح هاد السبوره وغادي نكتب هاد الغومارك هادي وندوزو لفقره اخرى ان شاء الله. دونك شنو قلنا الاستنتاج اللي كاين ان الا كانت عندنا سيتياسيون دو بروبورسيوناليتي كاع لي بوين اللي رسمو غادي يكونوا اليني افيك لوريجين. غومارك غادي نكتبو هاد لو غومارك هادي اللي استنتجناها دابا صافي. deux grandeurs sont proportionnelles فوقاش سي هاد سي نسطرو عليها سي تو صافي سي tout point obtenu sont alignés les points alignés يعني النقاط مستقيمة alignés avec l'origine. دونك هاد الفقرة هادي ديال البروبورسيوناليتي هاد الفقرة ديال البروبورسيوناليتي بقات لنا فيها حاجة وحدة وديك الساعة ندوزو الفونكسيون لينيير حتى الفيديو آخر. الفقرة بقات لنا فيها البورسونتاج غنديروه دابا.
دابا غادي نشوفوا اخر فقره في هذا الفيديو. هذه اخر فقره هي البورسونتاج. البورسونتاج هو النسبه المئويه. كومون كالكيلي لو بورسونتاج، كيفاش تلقاو هذه النسبه المئويه ديال شي حاجه. دونك ان بورسونتاج est une proportion. البورسونتاج هو واحد النسبه qui a dénominateur égal à 100 اللي تيكون عندها في المقام 100. صافي، هي واحد النسبه اللي خص يكون ضروري في المقام ديالها 100. ناخذ واحد ليكزومبل بسيط وديك الساعه حتى التمارين ونشوفوا ما هو اصعب شي حاجه. Dans un groupe de 25 employés, on compte 15 filles. Calculez le pourcentage de filles. عندنا واحد الجروب ديال لي زومبلويي فيه 25 امبلويي، كاين 15 ديال لي في، 15 ديال البنات. دابا بغينا نعرفوا البورسونتاج ديال لي في. اذا هذا البورسونتاج ديال لي في غادي نسميوه بي. شحال كاين ديال لي في؟ كاين 15. شحال كاين لو نومبر توتال؟ هو 25. اذا هذه تتسمى بروبورسيون، ولكن ماشي نسبه مئويه، هي نسبه ولكن ماشي مئويه. باش تكون نسبه مئويه شنو خص يوقع؟ خص يكون عندنا هنايا في لو دينوميناتور في المقام خص يكون عندنا 100. دونك نشوفوا كومون باسي دو 25 فيغ 100. كي درنا مشينا من 25 الى 100. فاش ضربنا 25 باش ولات 100، دونك ضربناها في 4 ياك فوا 4. دونك 15 فوا 4 اذا هي 60. دونك النسبة المئوية هي 60، هي 60. دونك البورسونتاج هو 60%. صافي 60%. إذا هاد الجروب هذا فيه 60% ديال لي في، واللي باقي غيكون ديال لي كاسو. هاد اللي باقي غادي يكون هو 40%. صافي، نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو، واخا هو فيديو شوية طويل. نتمنى تكونوا استفدتوا وكتبوا هادشي كامل، ونتمنى لكم التوفيق.